السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نعلمكم كيف تسوي آلة ملابس في ماينكرافت. تكتب تلبسك الملابس في ماينكرافت. بس راح نبدأ شرح، بسم الله. okay، هاي الآلة، وهسه خلينا ننزع هنا، نفعل دروعة. شوفوا اللبسة. بس راح نبدأ الشرح. أول شي تحتاجون قاذف وحجر أحمر ودواسة وأي بلوكة و شو اسمه، مو اسمه، تدوسون shift shift shift، تظلون دايسين عليه وتحطون هنا، وتحطون هاي، تحطون هنا الدواسة، وتحطون حجرين أحمر، وتحطون هنا حديدتين، هنا هيك، وتحطون الدروع اللي تريدوها، الدروع اللي تريدوها. الدروع اللي تريدوها. هسه خلينا ننزع الهدوم، ننزع الحين. هسه مو نجي يمها، شوفوا اللبسة. وهذا كان كل شيء. لا تنسوا اللايك والاشتراك والتعليق.